الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي الكرام، أعزائي الكرام، جينا من آسفي. جينا من آسفي على السويد. شنو هي؟ عاودي عاودي. جينا من آسفي على السويد. الطرود اش من. Oh my God. شنو غنضامنوا معاهم هادو مساكن اللي مرادين اللي دايرين هاد الحملة؟ لا حول ولا قوة الا بالله. قلنا لكم اي واحد اللي تيخون في المهنة ديالو وما تيقومش بهذا ولد القحبه، لان قلنا لكم النهار الاول شعاره هنا هو خدم ولا قود، فهمتي؟ Don't fuck about، فهمتي ولد؟ الله يرحم بك، ما تنرفينيش اليوم. انا اليوم الاربعاء ما بغيتش نتقلق. ترى ما غنسكشوش حنا، راه واخا تشوفونا قلال ولكن حنا راه بزاف. راه نحبسوا ال marché، راه نحبسوا المحطة، نحبسوا ستاسيونات، راه غنرونوها. راه ساهله، راه ساهله، راه والدينا اللي منوضينا مقلبدينا، راه غنوضوا شي نوضه خايبة. راه المغرب هذا وراه كازا هادي، حنا راه بيضاوه، راه واخا ندويو ولكن شي نهار غنطبقوا. راه عارفين هادشي ما غنستافدوا منه والو، عارفينه واخا نعياو ما ندويو، ولكن شي نهار غنطبقوا. ما انا ما عرفتش منين كتجيبوا دينكم هاد قلة النفس، عايشين وساكتين، ما كاينش مشكل غير التفاق والرش والفرحه. راه ال marché ولا لا حل، والله كاميون دخل، غنمشيو للمحطه ولا كار دخل، يلا ستاسيونات ولا station لا حل، والله هادشي حتى غيولي. يلا ما غنبقاوش نتشاوروا حق التلفازه حق كذا، دابا غيولي التطبيق، اي محل حال غيسد، ال marché غيسد، كلشي غيسد، يا نتقادو يا نموتو كاملين وحدين. وعلى مال السياسة؟ السياسة علم، السياسة قرايه، السياسة راه شي يقول ليه وشي يقول لا، كاين اللي معاه وكاين اللي ضد. ملي كيطلعوا هذوك اللي كانوا ضد كيوليو هذوك اللي معاهم هما اللي ضد. هو ندعيو معاهم الله يشافيهم، الله يشافيهم، في اخر المطاف كيبقاو مغاربة خوتنا. عرفتي شنو وتسير؟ عرفتي شنو وتسير؟ عرفتي شنو وتسير؟ عرفتي شنو وتسير؟ Niggas in the planet، اي bitch كناكلو البواني، جوج كورونا مع ساعتين، اي كحل ولكن فاتين. دابا انت شاري جوان فالشاخه بدرهم باغي تفرع علينا بكاي. في عمري 25 عام وكنحس راسي فحالي في عمري 80 عام. وانت ولات المراة تقول لي خرج اخويا، خرج دير شي حل للراس، الدار خويتها وبعت كل شيء. وبعت كل شيء وكل شيء بعتوه عباد. هاد الناس قارين واصلين كيطالبوا الحقوق ديالهم. Voy a la playa, había subido la marea. كنعطي واحد النصيحة للمسؤولين، هذوك يقول لك راهم قارين ما قارين والو. على رأي الشاعر: رب قوم ذهبوا إلى قوم ولكن القوم الأولانيين لما ذهبوا للقوم الثانيين ما لقوهمش، خدوا تاكسي ورجعوا تاني. وصابوا طرقان العدس، صابوا جرادي، ما صابوا حتى شي حاجة، ما صابونا في هاد وصابونا شي طيارة حربيه، صابونا شي غواصه. الرعد والو. وبنادم كيبات لينا ناعس وكيفكر زيت بوطه ملح زيت بوطه سكر، شنو هي المصيبة؟ فيما مشيتي البراجات، الجندارم البراجات، وكلشي شاد كاميرا، شي مخزون تحت شجرة، شي مخزون تحت القنطرة، شي مخزون تحت حجره، شي مخزون، عرفتي واحد الصراع خطير جدا، كلشي حاط كاميراتها. صاب هاد الكاميرات كنتو ديروهم لنا على الثروات ديال البلاد فين كتمشي. هاد الكاميرات بحال هكا، وسيروا شوفوا لنا غير الميزانية في الجماعات، عرفتي شحال ديال الفلوس مسروقه. والمقصود خلاصه القول من هذا الشيء كامل هو عذاب الله جاي، الدمار الشامل، لا بقيتو بالرب. اللي ناقصه التربية خصنا نعاودوا ليه التربية ديالو، ما يمكنش ما يمكنش. Oh my God. هاد الحكومة جابت برنامج كتقول فيه غادي نخلق مليون فرصة ديال الشغل، كتقول فيه غادي نقل نشاط النساء. من 20% ل 30%، اذا غتخدم 1.5 مليون النساء. كتقول بانه غادي تنقل المغرب من المرتبة 128 للمرتبه 60، يعني غادي تنهض بالمدرسة وغادي تنهض بالصحة وغادي تنهض بالشغل وغادي تنهض بالبناء، يعني وغادي تعتني بالفئات الاكثر فقرا. هذه الحكومة بالعكس بدات زادت في المواد الغذائية الاساسية. الخضرة الله يرزق السلامة، مطيشه ولات 180، بطاطا ب 170، اللفت ما هو تراجل العواني تا هو ولا 150 ولا ماشي. سير الله وسير. وكيفاش غادي يدير هذا الفقير؟ راسي وانا براسي دابا حاليا ما لاقي ما ناكل وما مغديش، وشبكتها مع مراتي هاد جيت. علاش؟ وحنايا وولينا عباد الله تنشريو دالون ونخويو في الطبسيل ونبداو نغمسو. والله ما نكذب عليكم بالله الا ما تنشري دالون ونخويو في الطبسيل ونقول لوليداتي غمسوا، ولادي كيبداو يغمسوا في دالون. تيقول لي شنو هو هذا بابا؟ تنقول لهم هذه هي الماكلة اللي ولات. الله سبحانه وتعالى هو اللي معايشنا بالبركة ديالو، فهمتيني؟ واخا الناس عياو يزيدوا عياو يغليو، حنا عايشين ببركة الله. يعني ما تبدلش شي حاجة في التواصل الاجتماعي، تخرج على ارض الواقع. لا ما خدمتيش ما كاينش اللي يعطيها لك، مشات لك صحتك ما كاينش اللي يعطيها لك الخاوه ديالك. مرا وقفت رافينا قاز عليها بموتور، هزنا الساك وجرها بالارض، جرها وهرب مع الطريق. اش بالك؟ فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا، فين غادي بيا خويا، فين غادي بيا. اذا شكون السبب؟ هو الازمة اللي هي خلقت في هذا المجتمع هذا. فهمتيني؟ اما اللحم مساكن حنا ما كناكلوا اللحم سير العيد عاد كناكلوا حتى الحوت ما كناكلوش اللي هي هادشي كتبر السردين عامل 20 درهم 18 15 درهم ارخص. اي واحد كيحس شي حاجة كضرو يخرج يهضر، راه ما تسنانيش هنا يخرج فلان تيهضر ولا كذا تيهضر، لا هضر صاحبي، راه تينا كاك مقصح على الساكت. ولا دعموك ماشي غليو عليك. حاولوا ما امكن تشوفوا الحل للمواطنين باش ما تخلقوش شي فوضى كبيرة. دابا قولي يا خوتي المغاربة، هاد الاسعار اللي واصله دابا هاد المواد الغذائية واللحم، واش ما لاحظتوش ما هاد العافية اللي شاعله في البلاد؟ واش ما كيشوفوش بنادم شنو الاجر ديالو؟ واش بصله ب 210 درهم، مطيشه ب 240 12 درهم، اللحم فايت 100 درهم، زعما ما كاينش شي واحد اللي يقول اللهم انا هذا منكر ولا. واش دابا هاد المغاربة كيفاش مساكن غادي يعيشوا دابا؟ هاد وارتباطا بالمعيشه، دابا البرد اللي كاين دابا، عطيوني شي اجراءات حكومية. دابا هاد البرد حنا وسط ديورنا وكنتغطاو ب5 الملايات والبرد. حنا قهرنا البرد وكيكون مزيان، وكيكون عندنا البرد مزيان، وكيكون الثلج مزيان هنا، وكيحبسوا الطرقات، ما عندناش فين نجيبو ما ناكلو ولا شي حاجة. خصنا الحوايج، خصنا ما ناكلو، خصنا كتقطع الطريق السيمانة. المغاربة اللي كيباتوا مساكن في الزنقة، هاد اللي ساكن في البرارك، هاد الدراوش، هاد ما كاين. فين هي الحكومة وفين هي الدولة الاجتماعية؟ فين هي شي سلوك دارته الحكومة تجاه هاد الناس اللي كيباتوا في الزنقة مساكن؟ فكر فيهم حتى شي واحد ياك. اللهم ان هذا راه منكر، حنا ما كنحرضوا لا على فوضى في بلادنا، ما كنحرضوا على حتى شي حاجة خايبة، بالعكس حنا متشبثين سواء بالناس اللي تتسيرنا، شريطه انها تكون ايجابية في التسيير ديالها وتعطي لهذا الشعب هذا حتى هو شوية ديال الحق، لانه الشعب مسالم. حنا ما كنقلبوا لا على ثورة لا على مظاهرات لا على حتى شي حاجة، بالعكس كنطالبوا بالحق ديالنا اللي شرعوا لنا المشرع وشرعوا لنا اولا الدستور، وقبل الدستور شرعوا لنا ربي سبحانه وتعالى، لان الساكت عن الحق شيطان اخرس. الناس هنا راه كتستغيث، الناس هنا راه ما كتلقاش فين تخدم، الناس هنا باغا غير. بتاخد كام في الشهر؟ ملاليم. ملاليم طبعا. وهم ياخدوا بلاوي زرقاء بلاوي. كيفاش انت يا عندك الاسعار غادا وكتفرقع في البلاد ومريح وساكت وبحال ما كاين والو، زعما ما واقع شيء. وهنايا شنو اللي كتبين؟ je suis désolé pour هذا الكلام هذا اللي غادي نقول، كتبين انه مادام انه وزير مريح عنده كل شيء كيجيه حتى لدارو tranquille مع راسو، ما كما تشوف ما مقيوش هو بهذا الشيء ديال زيد في البطاطا، زيد في الزيت، زيد سميتو، كيوصلوا ما كاع ما كيعرف كاع حتى بشحال شهرية. ونقدر نديرها معكم تحدي، شدوا لي الوزراء كاملهم ونعطيهم بعض الاسمنه والله ما يعرفوهم. هذاك الشيء علاش كيخافوا يمشيو للاعلام justement. ولكن فينا هو هذا الاعلام حتى هو اللي غادي يهضر اليوم مع هذه الحكومة ويعاتبها ويقول لها كلشي ضرب الطم. الحكومة ضربت الطم، الاعلام ضرب الطم، ايوا ونبقاو كنتفرجوا في بعضياتنا، بقى داك الشيء يتزاد. وهذا الشيء على من كيتزاد؟ كيتزاد مسكين مازال هذاك اللي كمصور رزقه، واحد الطبقة متوسطه، كنقولوا راه حنا كنتعافروا مع الدنيا. ثق بيا تا هو كيتضرر رشيد. وداك مسكين اللي ما عندوش. ثق بيا في الطبقة المتوسطة والله حتى هو كيتضرر. وهذا الشيء بدا في عهد الحكومة اللي سبقات في 2011 وحنا غاديين. حيد صندوق المقاصه. وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.